اخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير. كيف شفنا خوتي كانتي ديال العشيه رينيون 4 كورس 5. راه حطيت لكم في لاباز 3 9. قلت لكم اخوتي اللي بغى يجرب الطروا يجر، واللي بغى يجرب التسعود يجر. اللي جرب التسعود راه غادي يطيح ليه التسعود 4 في لاكان ولا بلاص، والتسعود 3 في لابلاص. واللي جرب الطروا خوتي راه غادي تبقى ليه 3 9 في لابلاص و 3 4 في لابلاص. بالنسبه للتيرسي اخوتي، راه لعبنا 3 9 اكس توتال. راه غادي يبقى الربعة هنا، غادي يطيح لنا الديزوردر ديال التيرسي. بالصحة والراحة والناس اللي شدو البونيسات. بالنسبة للكوانتي راه حطينا 3 9 14 4. غادي يبقاو لنا البونيسات ديال 3 ويا وبونيس ديال 4 ويا. بالصحة والراحة الناس اللي شدو التيرسي واللي شدو الجيملي واللي شدو بونيسات هنا. بهاد لاباز اللي حطينا راه غادي يخصنا خوتي غير لو نيميرو 1 هنا ولا لو 6، وغادي يطيح لنا الديزوردر. بالنسبه للورقه اللي لعبت كما قلت لكم اخوتي، لاباز اللي تنحط راه هي اللي تنلعب. هاد نربحو مجموعين ولا نخسرو مجموعين، هذا هو الشعار. لعبنا اليوم اخوتي 3 6 9 4 اكس. قلبنا على الطوقال، لعبنا الجوج ولعبنا 14. دوماج اخوتي راه خصنا غير لو نيميرو 1 هو اللي خاصنا نديرو غير واحد جوج، وغادي نطيحو بالديزوردر. بقاولنا 4 د العواد راهما جاو، وغادي خصنا غير الواحد. غادي يبقاو لنا هنايا البونيسات ديال 3 ويا جوج بونيسات. بالصحة والراحة للناس اللي ربحو معنا فهاد الكانتية. بالنسبة خوتي الكانتية ديال غدا ان شاء الله عندنا كانتية ديال العايس. هادي كانتية ديال لو 21 11 2020. 16 بارتون تيران غازون. لي شوفو دو 5 ans et plus. ديبار مع 3 وربع. كوردة ديال كورسة اغوش. بوتوي 80,000 اورو. سود و 3900 متر. وسمحوا لي اخوتي على بعض الاخطاء. راه بعض الاخطاء مثلا انا عفوي، كيف تيقولوا اخوان اخوتي، انا عفوي. كنعتذر الى خرجوا مني شي مصطلحات اللي ماشي هما هذوك ولا. وراه داكشي اللي سميتو اللي في القلب راه هو اللي تنخرج، هو اللي تنقول. انا تنشارك معكم غير اللعب، والله يسهل عليكم اخوتي جميعا. ما كرهناش كلشي يربح اخوتي، والله يجيبها سمينه. بالنسبه للكورسه اخوتي ديال غدا ان شاء الله، راه عندنا كورسات كما قلت لكم ديال لايس. عندنا لو نيميرو 1 دوغيليس هونغر ديال ويتون ديال دوزيام. في الكورسه الاخرى راه عنده كورسه ديال الكانتي يجي فيها فيكتوار، جي فيكتوار. و تيبقى لو 1 خوتي راه مزيان. عندنا لو نيميرو 2 نبيت هونغر دو ويتون ديال ويتيام. في الكورسه الاخرى زيرو كانتي زيرو فيكتوار زيرو بلاصي. وهاد الجوكي اخوتي راه تقاسينا به ديك النهار. كانت اللي فات راه هو اللي خصنا الديزوردر كامل. لو نيميرو 5 غادي نلوحو 5. بالنسبه لو نيميرو 3 دي صوتي بروميير في الكورسه الاخرى. عند 6 لي كورس ديال كانتي وحده فيكتوار وجوج بلاصي. كيبقى مزيان اخوتي، ولينا غادي نلعبو 5 بلاص لو 3. بالنسبه لو 4 روبيريز هونغر دويتون عنده بروميير في الكورسه الاخرى. 5 لي كورس ديال كانتي وحده فيكتوار وجوج بلاصي. و تيبقى لو 4 اخوتي راه مزيان. لو 5 اخوتي اندريوكس بروميان في ستيبل شاس كورسه الاخرى، ودير بروميان في لايس. عنده كورسه ديال الكانتي راه ما جاش. و تيبقى اخوتي هاد لو 5 راه مزيان، يقدر يتلعب في لاباز. بالنسبه للنيميرو 6 لو فيبر هونغر 5 5 في الكورسه الاخرى. زيرو كانتي زيرو فيكتوار زيرو بلاصي. و تيبقى لو 6 5 بلاص اخوتي. راه عندنا جوج لي هونغر عندهم 5 سنين، هما لو 5 و لو 6. وعندنا عاودة عندها 5 سنين، هادو عندهم اج واحد. لو 13 عاودة راه عندها غير 5 سنين، هادو هما اللي عندهم 5 سنين. 3 ديال العوادة، جوج عيودان، جوج ديال لي هونغر وفيميل. بالنسبة للنيميرو 7 خوتي لو فيليبيرون هونغر نافون 5 بلاص. الكورسة الاخرى 14 كورسة د الكانتيا راه جايب جوج
فيكتوار و 6 بلاصتي، و تيبقى لو 7 خوتي راه مزيان، ها هو درنا ليه وي حطيناه في لي 8. شوفو دا سيلفا على لو 8 فيميل سيزون 5 بلاص. الكورسه الاخرى جوج كورسات ديال كانتي 0 فيكتوار وحده بلاصتي، وغادي نلوحو خوتي هاد لو 8 5 بلاص. بالنسبه للنيميرو 9 مليون هونغر ساتون 8 بلاص. الكورسه الاخرى دو كورس كانتي 0 فيكتوار 0 بلاصي، و تيبقى خوتي لو 9 راه مزيان. جيرارد على لو نيميرو 10 9 في الكورسه الاخرى 4 دي كورس ديال كانتي 0 فيكتوار وحده بلاصي، و تيبقى 5 اخوتي لو نيميرو 10. لو نيميرو 11 روفيلي، هذا هو العود كبير في الكورسه، عنده 10 سنين. دير الكورسه الاخرى في ستيبل شاس راه اغيطا، ودير واحد الكورسه في عيس قبل من الاخرى راه اغيطا. دير جوج لي كورس ديال كانتي وجي جوج فيكتوار، جوج في لابلاص 0 فيكتوار. وراه تيبقى ل 11 خوتي اونتر بارونتيز بيتلعب اخوتي 5 لو 12 اوفينيك اونغر سيزون 3 لي كورس كانتي جي جوج في لابلاص و 0 فيكتوار. و تيبقى لو 12 اخوتي راه مزيان يتلعب، اتونسيون منو هو ومن لو 7 اتونسيون اخوتي. هاد جوج عوادات 7 12 راه خطر اخوتي، اتونسيون منهم. بالنسبه لو نيميرو 13 فيميل 5 كورسه الاخرى 6 في العيس 5 لي كورس كانتي وجيها في 4 في لابلاص 0 فيكتوار. و تتبقى راه مزيانه هاد العوده اخوتي لو 13. بالنسبه لو 14 دو بورج فيميل 7 7 في الكورسه الاخرى 19 الكورسه اللي كانت يجي في وحده فيكتوار و 6 بلاصي. هاد العوده تاهي اخوتي راه تتبقى مزيانه. راه جوج العودات اللي كاينين، 3 د العودات لو 8 و لو 13 و لو 14 هما 3 د لي فيميل اللي كاينين. و تيبقى لو 14 هو المخير في هادو، وراه هو اللي يقدر يجي غدا في هاد العودات. راه لو 14 اخوتي هي اللي كتبان لي غادي تقدر تجي، ردو البال معايا مزيان. بالنسبه لو 15 غادي نلوحو اخوتي 5 بلاص 5 د الكورسات ديال كانتي 0 فيكتوار 0 بلاصي. اونغر ديال 7 6 في الكورسه الاخرى و لو 16 وي بايل راه تيبقى خوتي مزيان دوزيام بلاص في الكورسه الاخرى 12 كورسه اللي كانت وحده فيكتوار و 3 بلاصي. و تيبقى لو 16 اخوتي مزيان. و لي 8 شوفوا لي عندنا هما هادو اخوتي 1 4 5 7 9 12 14 16. و لا باز اللي عندنا هي هادي اخوتي اللي بغى يبازي، هادي هي لا باز جيم لي غانيون بلاصي 1 اكس توتال ولا 4 اكس توتال. بالنسبه للتيرسي 1 4 اكس توتال، و كوارتيرا 1 14 4 اكس توتال. كانت يا خوتي راه هو هذا، و لي 5 شوفوا هما هادو. الله يسهل عليكم اخوتي جميعا، الله يجيبها سمينه في اقرب وقت ممكن. ما تنساوش اخوتي لي لايك، الله يرحم ليكم الوالدين اخوتي، دعموا القناه اخوتي، الله يرحم ليكم الوالدين. غادي تفرجوا اخوتي 2000 وتلقى يلاه 100 لايك، راه حشومه اخوتي، دعموا معنا القناه، الله يجازيكم بخير. تنشكركم بزاف، تنشكركم اخوتي، الله يخلي لكم والديكم ووليداتكم، تصبحوا على خير.